البطاريات. هذا هو الكلب، طلعوا في ايش عم بيضربوه؟ طلعوا نحن هون ايش شو كفار؟ ارهابيين، منا ارهابيين، هي كلها مدنية وعم بضربنا فيها. منصورين باذن الله. وليد الحكي. مين؟